السلام عليكم DZ Gamer، j'espère راكم ملاح، راكم فوتوا نهار شباب وكل شيء. donc اليوم l'anniversaire تاعي، واليوم جاو زوج ضيوف زعما باش يحتفلوا معايا في l'anniversaire تاعي، وليد وانيس جانكستا ووليد عمراني. donc اليوم باش نبدلوا الجو، باش ما نكرهوكمش حياتكم Black Ops 3، جبنا لكم Need for Speed. غادي فوتوا نهار شباب زعما غير في Need for Speed. وبعد عناء طويل من الابحاث وكل شيء اللي درناهم، عرفنا كيفاش نرجوانيو les amis تاعنا في Need for Speed، parce que vraiment غبينا كحلة. السلام عليكم. ايوا روح روح. او ايش شحال يطول في ال loading، تحسبها يدير في téléchargement يا دينك. عاودي شكون اللي يخرب في المايك تاعه، حاط لك المايك هو بيتاكله. هذا انيس. هذا باين انيس باين. donc انيس اليوم هذيك البورش تاعك. انيس اليوم je sais pas زعما كيفاش حتى بانت له في راسه يجي تشالنجيني انايا ب l'auto تاعي اللي عندي. هيا ها شوفي، روح ليا بلا ولا نجيك دروك. علاش خرجتنا؟ واحد خرجت خرجت. Ah oui، صح، c'est bon. donc بيجيني انايا contre ال Beck Customs F132، ال voiture المثالية اللي جاية ما على بالناش زعما اش تكون، وقيله off-road، وقيله فورميلا 1، وقيله زعما تاع تجريه. hybrid hybrid تاع انيس تجري خويا زعما غادي ندمرك. ما تدمرنيش. Impossible. واعرة هذه تاع impossible. او يوزع. لا لا، في الحيط هذا باينة تفوتني، بصح زعما طريق ما شكيتش والو. باي voiture اللي عندك انت زعما بالسوبارو تنجم تغلبني بهذه. ماشي سوبارو، عندي بورش. عندك بورش؟ وينها بورش؟ ايه دخلتو انا c'est bon راني هنا انا. هيا لونسينا تشوف كاش سيبا، راني موراك راني موراك راني هنا. صايركم هنا. هيا دوك انفيتيكم. كاع الفاميليا راهي هنا، كاع الفاميليا راهي هنا. هيا روح روح لونسينا كاش سيباق دوك نجيو عندك. عندك غادي يسقط عندك. donc وليد راه عنده ال Batmobile version باتمان تاع اللامبورغيني. شوف شوف شي قصح خلا ضربو صيحي بالكبار. ايه راهي عندك هذه صح انيس، صح فاشلة هذه على بالك. نعم فاشلة، بورت تمشي تمشي ما تحقرهاش. فاشلة خلا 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 قال لك فاشلة. شوف من خلا. هيا موتك انفيتيكو c'est bon. ايوا هيا نروحو دروك نديرو فيها سباق. هاي سباق شباب هذا غير تاع جريك. هيا غاية كاع غير تاع الطريق كاع. تشوف تسمع sprint ماهوش تاع les tours. oui هاي خاصنا ذاك السباق ذاك الطويل هذاك تعقل. لا ما كان. او دخلتو ولا ما دخلتوش؟ c'est bon c'est bon دخلنا دخلنا كاع في ثلاثة. ديني انا الاول. واعرة واعرة. حطوه الاول. شوف شوف حقروكم حقرونا حقرونا صديقي. اي اوه يجري يا جدك يا خا. ها قلت لك ما تحقرهاش. اش داير هذا؟ صاروخ يا دينك. oh shit. قلت no على عندي زمن l'auto معك شجبت الدبابة قدامي انا حمار. يا راه راه اي وراك وين. اوه راني ثالث انا. علاه ثالث. انيس غادي تغلط غير تلصق غير شوية. ليك غلطت في الدورة. no هادي روحت ما كاع تجيب لنا طريق درت لنا هذه. لا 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 والله لا ماشي رحت ودروه. هذه autoroute كاينه واحدة الدورة، واحدة الدورة غلطت فيها. يا رحت تشت واحد في سباق يولي marche arrière ويدور، jamais صرات هذه غير انا. هاك دائما نتوما تغلبوني في كاع les jeux. وليد يجري هذيك صدمت. ضربتني بعين ضربتني بعين. فلاشينا فلاش مريقل. هذيك اللي هذاك Black Ops هنا باش عمل عندنا خليت كلشي يتبدل يا جدك. donc انيس هو المرعب تاعنا في Black Ops 3، donc في اي jeu دائما يغلبنا. je sais pas زعما علاش هو ما داير كيما هكا. هذا انيس كاع ما تجيش نلعبوا معاه، هذا ما يصلح لوالو والله بزاف. والله خرجت في حقه وانا كنت نتسنى فيها. واعرة هذه. هذيك وراني هذيك انتوما وراكم يرحم باباكم. صباح انا نجري 350 هذيك انقلبت هذيك. هذيك عاودت انقلبت. يا ربي هذا هو ال problème اللي قلت لكم عليه، parce que هذه l'auto هذه خفيفة بزاف ما تساعدش. انا دخلت c'est bon. تكيا شحال باقي؟ شحال من كيلومتر فيها هي؟ عليك باقي لي 2 كيلومتر انا باش ندخل. غادي تكره حياتك اني غير روح دير كاش سباق واحد اخر في لا ما جيت. 1 كيلومتر. ايوه عليك عليك عليك، طارت عليك طارت. مزيان. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا ربي. مزيان. no no no، عليك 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 يا ربي. شحال طير بال l'auto هذه، طير بزاف على بالك. نديرو كل واحد خطره invité، انا الاولى invité، وراها انيس، موراها نديرو. لا لا، كون invité كم انا نطيح تالي، على بالك والو، عيانه كيما هكا. اي voilà، enfin راني وصلت الثالث مع هاد الجماعة هذوم يديروا لنا في الفضايح اليوم. صح معليش. دوك نزيد invité. invité invité. invité invité. هذه virage. غادي تغبني هذه تاع les virages. صح معليش، روح روح. كررت في هذه virage، طريق تضرب ما تقدرش تفوتني، impossible، ما شفتش تستهلك. انت واش داير فيها؟ واش داير لها هذيك؟ شكون هذا جافلن؟ يا خا دخلت في سباق واحد اخر. لا. والله غير دخلت. دخلت في سباق دخلت. والله غير دخلت direct، انا direct يا دينك. صبر صبر، ذاك بلا ما ريقلنا نعاود نولي. هذا هو، هذا هو، هذا هو، هذاك هو جافلو، واه هذاك هو، انا invité ك. Oui c'est bon، صح. صايرك معانا. السباق سموه جافلين. Oui c'est bon c'est bon. OK، احنا كنا حاسبين درنا غلطه. هيا روح، ذاك وليد بال Batmobile ذاك يروح يريق لنا خفيف ظريف يا دينك صح. اقوم 16، توشيني ما توشينيش. هيك انيس راه هالك هالك هالك، روح روح، ما على باليش كاع كي راه يدير هذا. ها كاع روحت. ما باليش كاع كي راه كيفاش راه يدير هذا. اش راه عندك في ديك l'auto؟ الله يرحم بوك، موتور صاروخ، trois turbines، بزاف ولد عمي بزاف. شحال maximum vitesse فيها هذه؟ 350 ولا 300. يا ربي يلصق، يا ربي يلصق مع كاش حيط، يا ربي يا ربي يلصقها في كاش حيط يا ربي، ولا يغلط في الطريق ويروح direct، ولا يغلط في الدورة ويروح direct يا ربي. حي ما غلطش عليك. او واو واو عليك، ما قرضت. وين راني الاول؟ عليك عليك، راني رابح انيس. No no no، الله ما ضربنيش. دعوتك. هادي ضربني الجايح. عليك عليك عليك، فتح في ال drift. دوري. Oui oui oui، روح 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 روح، ما بقالناش بزاف. حي انا عاد في ال checkpoint 14، sûrement غادي يربحني هنايا. No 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 no، هيا روحي روحي، راني بعيد عليه. Oui les virages ما تدورش كروستي كاع. صح نيشان، ثقيلة بزاف هذيك. On va essayer de récupérer باش نربحوا هذا انيس ان شاء الله، باش ننجو من الفضيحة تاع قبيل، parce que بهدلوني vraiment بهدلوني. هيا روح روح روح، اي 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 اي، دوري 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 دوري، شبه شبه، روح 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 روح، راني الاول راني الاول. اي اي اي، روح. شحال باقي؟ شحال؟ Oui باقي لنا زوج. Oui تاني checkpoint تاني. روح روح روح، نربحو نربحو. No no، ضربت كاميون. لا لا، no، عليك وليد. يلا الاول. Oui لا ما تمسخرش، هذاك كاميون شد جدة. لا ما فهمتش واش خرج جد باباه. ايه شو راكم تقول لي تصدمتوا في الكاميون؟ كاميون خرج جاي دخلنا في فيديو. مليحة مليحة. هيا روح روح، هذا السباق التالي. خلي الامل لا نضيع، خلي شوية امل. دخلت الاول، صحيتي صحيتي. صح شابه. ايه invité حقه invité. ايه والله غير حقرونا يا جدك. هيا روح اصبر ذاك الشيء. نديرو course تاع ال virage. روح روح، نديرو وحده drift. لا لا، انا كروستي مشيت drift. هيا بدل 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 la voiture تاعك. اكو شوف سباق تاع ندير واحدة drift. بصح واش يدينا للكراج؟ واش يدينا للكراج؟ اي روح دير jump to garage. روح الكراج بدلو دروك. صحيح جدك اش خرج جد بابا؟ لا لا ماش تاع drift، انا عندي طوموبيل واحدة اخرى تاع drift. لا حقو تاعك ماهيش تاع drift. هيا قلع. ها ايه ماهيش تاع drift، parce que سيتها على بالك ما دريفتيش. على بالك راهي عندي الماكلارن، عندي الماكلارن. تستعليها بابا. ايه في les virages انا نعرف ندور برك، بصح في les drifts ما نقدر لهمش على بالك. صبرت. انا درت كروستي. شحال عندي دراهم انا؟ يا عندي دراهم، روح شوف روح. لكن نخبط لها تيربو بالخف، ريقلها. صليت كي ما قطعتش l'espoir، قعدت غير موراكم حتى في ال checkpoint تاني. شوف العلم والمعرفه، قال له. كنا انا وياه الاولى. والله لا عيب عليه ذاك الكاميون، واش خرجت الدبابة الحلوف؟ اوه فشلنا على بالك. inviter inviter. اصبر برك نريقل الاخر الريقل. كي توجدوا قولوا لي. هاني واش تكروستي انا. ايوه. يا اخي drift هكذا. ها كنا نشوف واحد تاع drift باش نلعبوه غاية. جيبوا ديك تاع روبن تاع ديك البلوندا، ديك الشابة هذيك، راك فاهم؟ هي راه ها كنا نشوفوا كاش سباق شباب. انا خلاص ماشي نتلاقى معاه، تلاقيت معاه كاع. شكون هذيك روبن؟ هذيك صحيح. صحيح، درت لها ديك تاع روحي نتحاسبوا نصفي اللي راه بيني وبينك. c'est bon شاشرة، c'est bon. وهذاك نحوس على السباق تاع ولا ديرنا تاع drift. لا لا لا، انا نديكم تاع drift. هيا روح. اوه شحال تدريفتي، كيفاش ضربتو؟ راه عندك هذه كاميو كيما هذا اللي ضربناك، تشوف فيه هذاك الكلب هذا. شفته بيض كبير. هذاك الكلب هذا صاحبي هذاك هدرت معاه. كونتاكتي تاع الطريق. ايوا activer، شوف لنا challenge، شوف. c'est bon c'est bon، هيا دخلوا. ايوا c'est bon، دروك drift. هيا هذا السباق التالي دروك باش نكملوا. صحيح جدك جبناها. لا مليح. على اي دوك انيس راه رابح، راه 1 0، راكم 1 1. ايوا انا راني 0، خاصني نسيو ان شاء الله يا ربي نجيبوها c'est bon ونحققوا نتيجة باذن الله ان شاء الله يا ربي. ايوا راه زير. les invités les invités، لا ما لازمكش، هذه كل واحد وحده. هذاك les invités toujours يحطوه هو الاول على بالك. ايوا علاه قبيلة كي انيس invité حطوه التالي وكاع داكشي وربحنا سبحان الله، كي شغل كان هو ال hôte، فهمت كيفاه؟ ال ping تاعه عالي، ربحنا غير بال connexion ثم. ريك ريك. انيس راه الاول، لا فايتني بشوية. هذيك انا راني تالي يا جدك، كيف راني 11 mille انايا؟ ودا عليك ما قدرتش ندريفتي كاع. هذيك انا راني الاول شبيبة، 0 1. ربحت. اذا ربحت drift افنتادور كاريتا في la Batmobile. لا علاش ضربتني؟ اي لحقتني انيس بقى ما تكذب. اقسم بالله غير زوج خطرات وانا الراطي والله. زعما كون ما راطاهمش كان السيد كيكمل. لا واش فيها؟ التكية. بعد حرزو راه كاين كاميون في الطريق، راه كاين كاميون. تكيا ذا الكاميون هذا اليوم نهاره. واه خبرتكم برك باش ما تسقوش، نصيحة في وجه الله. هذيك ذا البغل هذا جاب même les petits virages عباك ديروا فيهم ال drift باش تدوا les points. هادي تاك تهدر كي شغل كرابح بزاف، راك فاهم؟ هي على هذيك طلع لنا في ال moral، ما عرفت علاه. هذيك دخلت في حيط. انا نقول لك parce que تما تدي les points بزاف. على بالك ماشي موالف ال drift بهذه اللوطو هذه يعني. باش راك لوطو قول لي. بالمكلارن جاية ماشي ندوقها غايب. بصح زيد لا اميليوريها هي مليحة. انا مازال ما اميليوريتهاش، ما عنديش دراهم. لا غالب. صرفتهم كاع على ديك الحبوبه هذيك اللي كانت عندي تاع قبيل. خويا جبتها هي. هذيك ذاك الكاميون هذا شجبت جده. yes. هدا هيا زيدونا virage هنا مليحة. هنا maximum turbo. البغل هذا parfait droite، ديروها les moments parfaits. صحتكم دخلت ب 282. ما تمسخرش، تعرف شحال راني انا ولا ما قال ولا ما كان لها نقول لك 200.6. عندك شحال عندك؟ 79,000 انايا يورو. بهدلت روحي. deux victoires. عاود والله مرة والله مرة. انيس زعف، انيس زعف. عليك عليك. هذه ما عليك. ندخل في الحيط. علاش خلوك تربح ما تخاف. انا تحقق ما تهضرش راك مكلاسي. انا عندي la Batmobile تاعي في les courses في ال drift كيما تبغي. يا خا طير les courses ما تقومش معانا وهذاك. تا قبيلة ربحتنا غير غش على بالك، انت عيطت لمول الكاميون يا هو اللي قال لا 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 هذه كاع ما كاش منها هذه كاع. انا انفيتيكم. لا روح صح اي invité c'est bon la اصبر course ولا واه هذه التالية course ولا كيسموها؟ Drift drift. Drift drift دير دير دير. باين اللي غادي يديها هو وليد بصح معليش. لا ما باين والو. غادي نخليه يربح صاحبي. اوه واعرة هذه تاع يخليه يربح، واعرة واعرة. انا نربحهم ما يخلينيش نربح. غادي نخليه يلعب لا على ال moral شوية. اي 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 هذه ماهيش تاع واحد من les boss هذه gangsta. وقيله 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 انا طيب. هيا فرحيني تشو. هيا المكرارن اللي بغيتي ربي ها وشريتك باطل. والله ما فهمت هاد. يو راني فايتكم يو وليد. هذيك هنا ما درتش drift. انا جاني ما درتهاش. هذيك فاتتني كاع. هذيك هذا bot جا في طريقي مشكلة. داروا لي moment parfait. عندك bot راه فايتنا. كشفوا شفت ولا كشفوا تبهديله كاع. اسمح لي يا اخ يا بعد انا يعني قاعد شي انا فايتين وليد. وليد او مالك طاحوا لك شوف ها اطلع. انا ندريفتي حقه داخل فيا يا خويا، واش المسخير هذا؟ الله غالب انت جيت قدامي. قلت لك غادي نخليك تربح. ايه درت له بصح ما دارتش بتكلاب ما بغاتش تدور je sais pas زعما علاش. عندك فايتنا bot استخدع ال partie درنا شغل la voiture parfaite لهاد ال circuit على بالك. هاو تاعها هذيك بروحها تاع هذه بعدتها يا مص كاع وين تجي انت قدامي هذاك الكلب هذا. والله لا ما مو بك كنت حنفوتك يا والد ما هكا وما كنتش نخبط. ولا يعطيك الروح انا نشوف فيك راك تضحك وكاع صاي. طيب المرة ما طاحلاش. لا يا اخوان ما فهمتش حقه فيه راس زادم فيا كاع وكلش. اي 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 كان l'auto تاع la police طريق منيتك تكيا. اقول ربي la police بعدو. يولي كاني ثالث يو كومام خيم السابع تاع قبيل. ما درتش بيرا شباب هنا صاير. طيب هرب لي انيس هنا. هي زعما غير كيفي خليتك تربح. واه خليتني نتشبع مليح. تيربو شحال يطول باش يشارجي في هاد l'auto هادي. هادشي يلعبوا يا عطاوني غير 1000 نو. معليش هي روح troisième voilà. صحيتو صحيتو كومير صحيتو. يا عاودي راك مشيتي جبت لنا كروسه تاع boss. واه باينة هذه. صحتك. هيا مليح. Donc j'espère que هاد la vidéo عجبتكم. Merci beaucoup الوليد وانيس اللي جاو معنا في هاد la vidéo اليوم. نتلاقاو في كاش فيديو جديدة. Bon GTA راهي قريبه، GTA normalement غدوه ان شاء الله تكون واجدة. هيا نلعبوها هي ثاني. عندكم كاع GTA normalement؟ عندي انا. هيا c'est bon، donc كاع نلعبوها كاع ان شاء الله، فوتوا نهارات شابين معاها. هيا ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، et السلام عليكم.